يلا جاي. مين هلا عمل ما يدق الباب؟ Happy Valentine. معك حق تضحك لانه اول مرة بشوف دب حامل دب. لك الله يسامحك، هي بيجيب لك هديه ولو. هديتك مقبولة، هاتا الدب الصغير يضل والدب الكبير يروح. يسلم دياتك. خل جايب لي دب، تقول ناقصني حيوانات بحياتي انا. شو هذا؟ إلى المرأة التي هزت عرش العالم بأنوثتها، إلى أجمل نساء الأرض عايدة. والله أول مرة بحس عندك نظرة ولك بوس هاي. سوف لي ديوني بهالمحل عندك ما أشرف ليه. الله شو مطير الخنزير مكسب. أهلا وسهلا فيك أنت. إيه أرم كيفك؟ ليك تعال عندي عايزتك ضروري كتير، تعال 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 فورا، تعال في رزقة، تعال با. ليك آرام بتروح على المشروع السابع بوشك لعند محل اسمه لوريل، تسألني هالدبدوب قديش حقه بطريقة غير مباشرة. ايه هيك بدي اخده؟ لا فايتي لبس لك يا دقيقة بس. خي خي قال هيك بدي اخده. خي لك لا لا قصدي بخجل احمله بالطريق، فكروني خروف. بفكروك كل شيء الا خروف، خزيت العين. ممكن دب، ممكن في. ليك صحيح قبل ما انسى، بس تسأل عن سعره بتروح لعند ابن ام ياسين، هذا حيبي، بتروح بتعرض عليه الدب. ايه بتدبر لي بيعته. ايه ماشي خلص بحكيك، بس ما تنسينا هون. بدنا نروح. ايه ارم طمني. 350 ألف؟ والله ما حاله شيء المسائر سخيان. ايه ليه رحت لعند ابن ام ياسين؟ تركه كله بيترك قبل عيد الحب بيوم مشان ما يجيب هدية. ليه؟ هزر شو؟ روح عند حامد النورة، هذا اللي عنده سوبر ماركت بأول الحارة، عرفته؟ ايه هذا كاتب كتاب وفي ترك. ايه روح عرض عليه الدبدوب. ليك إذا بعته ب 300 رح بعطيك 50، بس إذا بعته ب 250 مرة بعطيك غير 25. ها ايه ليه؟ إذا ما دفع لك مصاري جيب لي من عندك روزين معسل بداله. شو أنا؟ ايه خلص خد من عنده باكيت وينستون، ما في. ماشي يلا روح.